مرحبا بكم البنات في القناة ديالي. كنقدم لكم نفسي انا صوفيا. كو غادي تعرفوني في لاشين يوتيوب ديالي جديده. جيت نهضر لكم على مواضيع جديده بزاف، مواضيع كتهمنا جميعا، سورتو لو كا ديالي. الوغ جيت نهضر لكم على لو باسبور تالون. ما جيتش نهضر عليه كوميتون يعني شخص غادي يوبتينيه، مي كوميتون سيده مستافده من هاد لو باسبور. الوغ ديجا غادي نبداو، غادي نهضر لكم اون جينيراليتي شنو هو لو باسبور تالون. كيف ما هو معروف ان الباسبور تالون هو الباسبور اللي كيتعطى les jeunes diplômés en France اللي كيكون عندهم une qualification pour exercer واحد الميتي d'un cadre. alors هاد الباسبور تالون كيفاش كيتوبتونا اي تو، غادي نخلي لكم حتى هادشي لي زانفورماسيون pour الناس اللي في فرنسا وبغاو ياخذوا هاد لو تيتر دو سيجور. غادي نخليكم سوا هنا سوا هنا شنو الشروط اللي كتطلب باش الشخص ياخذو. وسورتو غادي نخلي لكم في لا بار دانفو لو سيت ديال لا بريفكتور ولا المينيستير، ça dépend، باش يعطيكم toutes les informations nécessaires باش تشوفوا كيفاش نقدروا نوبتينيو هاد الباسبور تاعنا. انا غادي نهضر لكم على مون كا. mon cas comme étant mariée un étranger اللي عنده ce passeport talent. alors غادي يكون هذا الفيديو فيه دو بارتي. لا بروميير بارتي هي هذه اللي كتشوفوا، دونك غادي نهضر لكم اون جلوباليتي على كيفاش ناخذو اي تو الشروط لوبتونسيون انسي دو سويت. و ابري غادي نهضر لكم على dès l'arrivée en France شنو خاص يدار. دونك اول حاجه سي كو غنهضر لكم اون جينيراليتي لا كيفاش كتم هاد الباسبور تاعنا. الوغ انا لو كا ديالي هو ان الزوج ديالي خدا ديبلوم من فرنسا، قرا وخدا ديبلوم و باغ لا سويت خدم تامبوشا. ومنين جا يدير لو رونوفلومون ديال لا كارت سيجور ديالو قالو بلي سويت ا طون بروفيل وشنو عندك بون غادي ممكن عندك الحق في باسبور تالون اللي هو الحق د لا ريزيدونس. كتعطيك اون كارت دو ريزيدونس كو جو فو لا ليس هي هنا ولا هنا سا ديبون. فيها كوميتون هاد لا بيرسون ممكن تزاول نشاط عملي هنا في فرنسا وكيكون pour une durée de 4 ans. donc voilà هادي en globalité la définition. par contre علاش انا غادي نهضر لكم على كيفاش لا فامي غادي تروجواني لو كومبانيون ديالها. كيف ما كتعرفوا كون البنات الاغلبيه البنات اللي كيتزوجوا بدي زيترونجي يعني مغاربه ولا سي با الجيريان تونيزيان اللي مثلا كيعيش هنا في فرنسا سوف كو ما كيعيش بناسيوناليتي، كيعيش ان كارت اون كارت سيجور يعني واحد المده كيخدم فيها في هاد البلاد. دوكو كيكون سوا معاطيلو عام سوا 3 سنين سوا 4 سنين سوا 10 سنين سا ديبون. alors que الاغلبيه كانت اون بروسيدور كلاسيك اللي هي لو ريغروبمون فاميليال. لو ريغروبمون فاميليال كيف ما كتعرفوا كاملين سي كو كتدفعوا دوسي في المغرب، كيتجمعوا الوراق ديال المارياج كيتحطوا في المغرب. ابري ما كيتحطوا في المغرب كيتريطاو سوز ان ديلي دو 6 موا ابوبري. كيتحرك الدوسي في المغرب ابري كيجي لفرنسا هاد الدوسي حتى هو كيطلب واحد 6 موا حتى 8 موا دو تريتمون. دونك اون جلوباليتي سا برون واحد الان باش ممكن الزوجه او الزوج ديالك يلتحق بك للديار الفرنسيه. سوف كو هاد لا بروسيدور فريمون ثقيله، سورتو حنا كاملين كنعرفوا كم شحال صعيب انك تبعدي على الزوج ديالك اللي اخترتي تكملي في حياتك وفي السنوات الاولى مثلا الزواج ديالكم، ولا اون فامي اللي مجموعين و سي جامي السيده في المغرب والسيد في فرنسا جاتو شي ميسون سي با ترو جولي كيف ما كيقولوا. الوغ انا غادي نقول لكم
سي بور سا الانسان خصو فريمون يوصل بزاف د الحوايج في هاد البلاد، خصو ياخد دي ديبلوم مزيانين، خصو يقلب على خدمه مزيانه، خصو ينيغوسي على راسو في الصالير باش ممكن انه يسهل عليه ولا عائلته وجميع لا بروسيدور. الوغ غادي نهضر لكم اون جلوباليتي على كما كتعرفوا على كيفاش وقع. دونك انا درت لاكت ديالي دو مارياج درتو مازال عاقله اون مارس في 2018 درنا لاكت ديالنا. اي بي كان الزوج ديالي انا ما عندوش ديك الساعه لا كارت سيجور، كان عنده غير لو ريسيبيسي كوم كوا دافع الباسبور تالون. باسبور تالون كنهضر بيان سور على تيتر سيجور يكون فيه باسبور تالون. دوكو كانت سي ان بتي بو ديفيسيل ان الشخص باش يلتحق بك. سي بور سا انني ميم سي كنت كنسول في الكونسولا كانوا كيقولوا لي راه ممكن يجيك الغوفو في نيمبورط كل مومون باسكو السيد عندك عنده ان ريسيبيسي دو دوموند ماشي ان ريسيبيسي ديال سوا شانجمون ديال الباسبور تاعو، يعني عاد دوموندا بوتيتر واخا هو عنده كاع الشروط بوتيتر يتقبل بوتيتر ما يتقبلش. سي بور سيت ريزون اون ديسيدي حنا بجوج بينا حتى ان شاء الله كان تيجينا الباسبور عاد قلنا ندفعوا في مره نصبروا شهرين 3 شهور 4 شهور سورتو كو البريفكتورات سا ديبان فين نتوما زعما فرنسا ديبارتمون ديال مثلا ديال الجهه ديال باريس ماشي هي الديبارتمون ديال السود ماشي هو ديال لو نور ماشي هو ديال الويست ماشي دونك كل واحد وشنو كيغني. انا في ديبارتمون جيرون دونك جيرون سي ان بتي بو ديفيرون. الا بغيتو ميم لي زادريس مي اللي كنا كنغولونسيوهم فيهم فين وصلتو في التريتمون غنخليها لكم حتى هي. دونك فوالا البنات كيف ما قلت لكم غادي نهضر لكم دابا غندخلوا في الموضوع ديال كيفاش لا دوموند. الوغ جو فوز اكسبليك سي سامبل. اول حاجه درناها اون فوا جاه لو تيتر سيجور كيف ما قلت لكم في لو موا ديال اوت، يعني في لي زونفيرون ديال داك début août on peut dire début août جا لو تيتر سيجور ديالو. داك الساعه قال لي غادي تعيطي لتيليس كونتاكت بور دوموندي فيزا. داك الساعه كان باغ تليفون مزال كان قلايت بور دوموندي كدومونديو فيزا لونغ سيجور باسبور تالون فامي اكومبانيون. دونك سي فاسيل كتقول لهم لي كوردوني ديالكم. بيان سور اللي خاص يكون عندك داك الساعه هو ان باسبور فالابل، يعني مازال ما غادي يموت لك داك الباسبور باش ما تطيحيش في المشاكل. دونك فوالا يا ربي ما ننسى حتى شي دوكيومون. الوغ عيطوا ليا قالوا لي لي دوكيومون اللي خصني نجيب منهم الباسبور ديالي اوريجينال مع كاع لي سورتي ولي زونطري اللي درت بدات خرجت فرنسا قبل ولا شي حاجه. خاصني العقد الازدياد ديالي وردوا البال البنات تري امبورطون يكون العقد الازدياد في الجنب ديال اليسر ديالو بيان سور ايكري اون فرونسي. في الجنب ديالو اليسر يكون عندك مونسيوني كوم كوا ماريي لهداك الشخص في الدات الفلانيه. ردوا البال بزاف باسكو انا كنت قولبت وفي لي دوكيومون ما رديتش البال. في لا كوبي انتغرال ما كنتش في الجنيب كان فيها المارياج. ابري ملي بقيت كنسول وكنعيط قالوا لي لا راه خصك تكون فيها ماريي. دونك هادي دو ان الباسبور ديالك دي معاك لوريجينال وفوتوكوبي ديالو كامل. بون فوالا ولي دوكيومون ديال راجلك بيان سور بين كون عقلت. خاص الباسبور ديالو بيان سور فيه لي زونطري ولي سورتي لا ميم حيتاش هما ملي كيجيو سي ديفيسيل سي ديفيرون. سي كو كيكون عندهم طبعات لوفي واحد لوفي هي اللي بحال كنقولوا كتفاليدي لهم فيزا د لونغ سيجور باش جاو سوا ايتوديون سوا خدمه سوا بون. خاصك طبعي الباسبور كاملو ولا كان شي باسبور كان عنده قديم كذلك بوتيتر عندك تجيبيه. المهم كتجيبي الباسبور ديالو كتجيبي الكوبي انتغرال حتى هي ديالو د نيسانس كتجيبي لاتيستاسيون دو ريزيدونس ديالو ولا شي حاجه شي ورقه ديال الماء والضو ديالو ولا الغاز ولا تليفون فيكس ولا شي حاجه تكون داتي وسيني موان 3 موا ولا الكونطرا دو باي بيان سور. دونك فوالا الكوبي انتغرال قلنا الباسبور و الباسبور واحد الفورمولير كتلقايه في لو سيت فورمولير دو لونغ سي دو فيزا لونغ سيجور كتعمريه. ما عرفتش واش مازال عندي باش نقول لكم
ما عرفتش واش مازال عندي، جو كرو مازال عندي. غادي تلقاوه حتى هو غنحطو لكم باش تعرفوا اكزاكتومون شنو لي دوكيومون دوموندي. شنو عاوتاني با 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 ولا كارت سيجور ديالو بيان سور بيان كونفورم. غادي نقول لكم واحد الحاجه اللي ما كيقولوهاش في السيت، في لي كوردوني ديال السيت، سي كو انا المهم حطيت هاد الدوسي مشيت عندها. كتمشي نهار الرونديفو ديالك سيري بيان افون. كاين كيف ما كاين لي تيليس كونتاكت كاملين، كاين في كازا، كاين في الرباط، في وجده، في فاس. انا كنت في هذاك ديال فاس. اذا باش تبلي كاين واحد لو شونجمون في لو سيت ديالهم، سي كو ما بقاتش من تيليس كونتاكت، ولات فيزا فرانس جو كروا. تيليس كونتاكت ولات من فيزا فرانس. كتدخلي ديجا لو سيت، دخلتي ديال تيليس كونتاكت كتهبطي كتلقاي ديجا نوفيل بروسيدور دو دوموند دو فيزا ناناني، وكتلقاي فرانس فيزا. فرانس فيزا هي اللي كتدخلي باش ديري فيها لا دوموند وتطلبي فيها لو رونديفو نهار تمشي. بون كتمشي تحطي لو دوسي، كطلب لك كيقول لك ديجا واش تمشي في اي بي ولا تدخلي عادي. نقول لكم البنات لا ديفيرونس الفي اي بي بوتيتر كيف ما هما مونسيونيو، سي كو لا كونسيير اللي كتاخذ لي دوكيومون ديالك اي تي كونساكر بلوس دو طون، كتجاوبك. ممكن تخلي معاك شي حد، بوتيتر الا كان راجلك معاك داك لو مومون تخلي معاك. ما جو فو كاش ريان، راه سي بحال سي كيف راه ما كاينش شي ديفيرونس. سوف كو تبزنيس كيف ما كنقولوا، و 400 درهم زايده الفلوس. دونك بور موا سا فو با لو كو انني نزيد 400 درهم، الوغ كو لا دوموند ماشي هي ديك لي كونسيير ولا داك البيرو يهز ليا الدوسي غادي يحطو في الكونسولا وهو اللي غيتريتيو. دونك الا كنت دايه ورقاتي وعارفه ما عندي حتى شي مشكل، ما غادي نلقى حتى شي مشكل، ما غادي تلقاو حتى شي مشكل باذن الله. بون انا كاع اللي كنعرف هذا لي كا اللي هي لا تراجلي ولا هذا كاملين جاو سون اوكان بروبليم. سوف كو جو رابيل كو وحده عندها مشكل دابا اكطوالمون ما انتغراتش تيتر سيجور ديال راجلها، نسات ما داتوش داك لا جورني، ولا كونسيير مع تخربيقيتو ما جمعاتلهاش في الدوسي اي جاهم لو ريفو وخاصهم يطلبوا في المحكمه وناني وفيها هذيك بروسيدور بوحديتها. دونك ردوا البال كاع الوراق، ما تنساو حتى شي حاجه. ميم سي انا الصراحه كانوا يعيطوا ليا. المهم حتى الدوسي العقله بلا ربع. الخميس في الصباح صيفط كيعيطوا ليا تيليس كونتاكت، فوالا مدام راه الدوسي ديالك انكومبلي، خاصنا اوبليغاتوارمون تجواني لنا الكونطرا دو ترافاي دو فوتر كونجوان. الكونطرا ترافاي يعني ماشي هي الورقه اللي فيها السالير وفيها لي زور. الكونطرا ترافاي من اول ورقه حتى ل 19 ولا 20 ورقه، كانت فيها 50 ورقه الكونطرا ترافاي غادي ديرهم 50 ورقه، حيت راه كيتعكسوا فريمون. اللي صيفطها لك راجلك داك الساعه داتي وسينيو بيناتنا ديك الساعه تعرفي الصالير. كنضحك انا راه ما عرفتوش والله، ما عقلت عليه داك لو مومون. والله كنشوف انا الكونطرا خصني ندفعها. المهم ديك الساعه تعرفي كلشي، تعرفي المسار بحال كيخدم معايا كيدخل معايا كيخرج الكونطرا فيها كلشي. بون ام جوكين. شنو عاوتاني؟ بون ديت لهم لا غد لي ديت لهم داك الخميس، ديت لهم شنو سميتو الكونطرا ترافاي دراجلي. لاندي ما عيطوليش، كان راجلي جاب السبت الحد الاثنين، ثلاثه عيطوا ليا قالوا لي اجي تريكوبيري طون باسبور. ولا هذيك الساعه لحظه الحقيقه تمشي كتقولي يا ذبحه يا غنمشي مع هذا الولد مسكين ونكملوا حياتنا، يا غادي نمشي والله يسهل عليه. وكيبقاو يجيو الاحاسيس كاملين كيتخلطوا. بون مشيت انا والسيد ديالي، دخلنا. قالت لي عطاتني الباسبور. هذيك اللحظه يلاه كتسني بلي جا قلت لك خديتي باسبور كيتو. ديجا ما قلت لكمش سمحوا لي، سي كو في لا بروسيدور المهم بلاتي نرجع لكم هذا لو بون. كتاخدي الباسبور ديالك كتشوفي راسك، حليت الباسبور كنلقى الفيزا كنغوت كنفرح الدموع كيجوني في عيني. الدموع ديك الساعه ما عرفتهمش واش الفرحه حيتاش غادي نكون مع راجلي، ولا الفرحه انني غنغادر والديا. لحد الان مازال ما عرفتش علاش بكيت، مي سيغمون غادي تكون الفراق الوالدين وبجوج. ما عرفتش، ما نقدرش نقول لكم. بون لحظه صعيبه، ما بغيتش نتفكر.
بون نكملوا الفيديو ديالنا. فوالا. نسيت ما قلت لكمش ان النهار اللي كتمشيو تحطوا فيه الدوسي ديالكم ديو تتصاور كيطلبوا لكم تاع شي 3 ولا 4 سيري عند مصور برو. بالنسبه للبنات فاس راه كاين فوتوجينيك اللي كنعرفو كاع المصور عليه ملي كنا صغار، كاين يصورك لو فون ما يديرلكش لي روتوش ما يديرلك حتى شي حاجه، لو فون يكون جو كوا بلو بحال الباسبور بحال تصاور الباسبور كونفورم للفيزا. اي قوليها له، قولوا راه بور دوموند دو فيزا وما يكونش صافي بزاف الوجه، ما يديرش لي غودوش بزاف الوجه، من الاحسن ما ديروش. وراه انت كتمشي ملي كتدخلي تما تحطي الدوسي ديالك كدوزي اخر فاز باش تخلصي، كدوزي كتخلصي لو غوسو ديالك، كديري البصمات بيان سور ديال السبان كيدو، مسحي يديك ما تعرقيش بزاف حيت الا ترونسبيريتي بزاف كوني على يقين ما غاديش تقدري ديري البصمات ويقدروا يغوبورطيوك الرونديفو. دونك زين كالم ارتاحوا باش ما يمشيولكمش البصمات من سبعانكم. بون سيتي كوم سا، درت البصمات كيصوروا كتدخلي تحكي شويه حتى ديك الصوره هي اللي غتبقى تنبولك على حياتك لما كانت زوينه ونقيه. تحكي كتقول لك ما تحكيش، ما انتي جلسي ما تكمشيش عينيك هكا يجيو ناقصين قدي شهرك، خدي الوقت الكافي مسحي بداك المشوار اللي كيحطولك وجلسي هزي عنقك و ابتسامه خفيفه، حيت هذيك التصويره هي اللي كتخرج في الفيزا وهي اللي كتبقى في الباسبور هكا. سي با جولي سي با جولي. بون هذا ما كان، هادشي اللي صاوبت، هادشي اللي درت. نشوف بون هادشي اللي كان باغ لا سويت. شنو درنا؟ فوالا هذا ما كان. خديت الفيزا ديالي الحمد لله، فرحنا. هذا كتخرج لك فيزا فيها اون دوري ديال 3 موا ياك، وعندك الحق جو كخوا في اسكال بلس ان اسباس شينغن واحد اللي ممكن يعني مثلا مشيتي من هنا وزلتي في اسبانيا ممكن جو كخوا تجلسي في اسبانيا وتعاودي تمشي لفرنسا، ولا مشيتي مثلا لبلجيك وبغيتي ترجعي لفرنسا ممكن مي بلس بلاس 1 جو كخوا مره واحده صافي. دونك قبلتي الفيزا ديالك، هي لونغ سيجور فيها باسبور طالون اي تو، مي فيها 3 موا د فاليديتي. دونك انا بعدا جي ريغالي باسكو جيت مع لا بيريود اللي كنت دافعه في كومبوس فرانس باش نجي نقرا ليك ايستوار وحده اخرى اللي غادي نعاود جو فو برومي ندير لكم على كومبوس فرانس لا بروسيدور وكيفاش تنجحي لي بروسيدور ديالك ايتو. نو فوز انكيتي با، غادي ندير لكم هاد لا فاز. بون وي كنت دافعه على الكامبوس فرانس وكنت داك الساعه مخربقه واش ندفع الفيزا الغروبمون الباسبور طالون ولا الغروبمون اللي حيت ما كانش عند راجلي تيتر تيجور، ولا ندفع كامبوس وغادي نمشي. بون كنت دماغي نديسباتشي على مليون حاجه، مي توت فاسون جيت ومع جيت انا مازال عاقله. دخلت لفرنسا لو 17 سبتمبر. دوكو كانوا بداو لي زانسكريبسيون، كنت كنطير وندور في لي فاكولتي. هنا البنات ديال اللي كيسكنوا في بوردو كيعرفوا بيساك تالونس مونتيسكيو، ما خليت حتى شي يونيفرسيتي. كنمشي ملي كنوصل معاهم لا فاز ديال الباسبور كنجبد لهم شوفوا الفيزا كيديروا لي فيها كيقول لي عندك الفيزا ديال 3 شهور. واجي نجي جبدي ليهم السيت وفسري لهم باللي راه انا يلا وصلت وهاد الفيزا فالابل 3 موا، ولكن راني اون كور ديال لا بروسيدور اللي غنقول لكم عليها كي كتوصلي هنا شنو لا بروسيدور اللي كديري. ايوا يفسريها لهم ما كيفهموش بزاف. هاد لا بروسيدور جديده هما كيعرفوا سوا انت تو ريزيدون فرانس عندك كارت سيجور، سوا جيتي اوتوديونت عندك فيزا ديال عام. هادشي اللي كيعرفوا، ما غاديش يزيدوا معاك يدخلوا معاك في التفاصيل. دونك الا كنتي باغا تجي بحال لو كا ديالي تقراي عايشي على فونزا حبيباتي، ولا راجلك الزوج ديالك هو اللي تكلف بلانسكريبسيون، وغادي نقول لكم تري بيان ديتايي شنو درت في لانسكريبسيون، فين كديري لانسكريبسيون، تجربتي الخاصه مع لي زانسكريبسيون. هادشي كامل غادي نقول لكم
يا حبيباتي كامل غنعاود لكم هادشي كامل وغنخلي لكم توت لي زانفورماسيون نيسيسير وباش تعمروا الوقت ديالكم تو ان شاء الله غادي نخلي لكم. تبعوني ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي، خليو لي لايك ولا ديسلايك الا ما عجبكمش. الا كان شي كوريكسيون غنديرها خليو لي في الكومونتير، نبغي بيان سور نعرف اقتراحاتكم، انا جديده دونك بزاف ديال لي كوريكسيون افيريتو. تشجيعاتكم كذلك اللي تحفزني نزيد نعاونكم ونعطيكم في لي زانفورماسيون اللي عشتهم، وكنتمنى ما نبخلش عليكم بلي زانفورماسيون. اي سؤال اي موضوع تبغوني نهضر لكم عليه عجبتكم نديرو لكم افيك لو غران بليزير، نشرشي عليه ونديرو لكم، ولا بالتجارب ديال الخاصه كيف ما كنقول لكم. وكنتمنى يكون عجباتكم الفيديو. تهلاو في راسكم، غران بيزو، وبارتي 2 غادي نديرها قريب ان شاء الله. باي باي ليكم، سلام.